بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. مرحبا بالجميع. اليوم إن شاء الله هذا الفيديو راح نشوفه مع بعض كيفاش نصنعوا شراب اللفت أو السيرو من اللفت لعلاج الكحة أي السعال عند الصغار وعند الكبار. يعني هذه الوصفة ماشي غير للصغار وإنما صالحة حتى للكبار. هذا هو الموسم تاع الانفلونزا، يعني راه كامل الناس مقريبيه. الناس كامل راهي مرضى، يعني خاصه الاطفال الصغار راهم يعانوا بزاف بزاف سورتو من الكحه. وكاين بزاف امهات اللي راهم يشكوا تقول لك مالغري شربناهم دواء تاع الطبيب السيرو مي ما نفعهمش كاع. راح نحاول اني نمد لكم سيرو تاع اللفت. هو المتداول هذه الايام انه السيرو تاع اللفت يخدموه بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا في الصور. يعني يجيبوا حبه اللفت يحفروها كامل من الداخل، يخووها ويعمروها سكر غلاس ويخلوها حتى للصباح. هذاك الماء اللي نلقاوه كيما هكا، نلقاو هذيك الحبه تاع اللفت يعني طالقاته، راح ندوه نعطوه للطفل سواء قلت لكم صغير ولا الكبير، راح نشربوه وهو يحبس السعال. هي هذه الوصفه قديمه بزاف، يعني الوصفه عندنا قديمه بزاف. ولكن ماشي بهذه الطريقه. انا الطريقه تاعي اللي نخدمها بها ماشي شرط عليكم انكم تخووا حبه اللفت يعني من الداخل. الطريقه اللي نديها بها هي اللي نجيب حبه تاع لفت عادي، نغسلها مليح، نقشرها ونقطعها مرصويات صغار. يعني عادي نحطها في بول ولا يعني اي صحن متوفر عندكم، حطوها قطعوها مرصويات صغار وتحطوا عليها زوج مغارف كبار ولا اكثر تاع السكر غلاس. بالنسبه للكميه تاع السكر غلاس يعني قد ما يتغطى اللفت. هي حنايا واش راح نديرو، راح نخرجوا الماء هذاك تاع اللفت راح نخرجوه بالسكر. يعني فيه من الوصفات اللي نديروا لها الملح باش نخرجوا واش كاين لداخل. يعني كيما الهندي او التين الشوكي لما نجيو نخرجوا العصاره تاعه نديروا له الملح، ما نديرولهش السكر. اما كيما راه اللفت هكا فاحنا رانا محتاجينه للسعال، فراح نديروا له السكر. راح تقولوا لي نقدروا نديروا السكر العادي ولا شرط سكر غلاس؟ لا، تقدروا ديروا السكر العادي، وانا جربتها شحال من مره بالسكر العادي يعني وتخرج نفسها، وحتى الفائده تاعها يعني تكون نفسها وتكون نافعه باذن الله الرحمن الرحيم. يعني كما راكم تشوفوا في الصوره راح جبت هذيك حبه اللفت قطعتها مرصويات صغار، ومن بعد راح نغطيها بسكر غلاس ونخليها حتى تطلق الماء تاعها. تقدروا ديروها من نص نهار حتى لليل وتعطوها للطفل، كما تقدروا ديروها ليله كامله. وعلاش نخلوها ليله كامله؟ يعني باه نتحصلوا على اكثر كميه كبيره من عصير اللفت او هذاك الماء تاع اللفت اللي راح نستعملوه للسعال. هي من الاحسن ديروها في بلاره تاع الزجاج وتخلوها يعني باش تكون محكمه الغطاء، يعني باش تعرفوا حتى حاجه، يعني تضمنوا انكم حتى حاجه ما راح تمسها، وتخلوه حتى يطلق الماء تاعها. هاي اللي بهذه الطريقه ديروا كامل على القطع كامله وخلوها حتى اللي ينزل هذاك الماء كامل، وتدوه تعطوه للطفل وحتى الكبار. هذه الوصفه مجربينها للصغار وللكبار. لما نخلوها، شوفوا انا خليتها يعني حوالي 5 دقائق لا الى 10 دقائق فقط. بدا الماء هذاك يعني يخرج من هذاك الماء تاع اللفت. مرحبا. انا خليتها هاي وينها راكم تشوفوا فيها وبدا يخرج. يعني صح هو كميه قليله، لكن اذا خليناه ليله كامله ولا راح نتحصلوا على كميه كبيره. يعني هذا هو العصير اللي راح نتحصلوا عليه، او الماء تاع اللفت هو اللي راح ندوه يشربه الطفل. يعني يشرب حوالي ملعقه كبيره بهذه الملعقه قبل النوم. تقدروا تشربوه من مرتين حتى ل3 مرات وراح تحبس السعال نهائيا. طيب راح نعطيكم واحد لاستيس. يعني هاد لاستيس انايا جربتها مع بنتي البارح كانت تكح. اول ما الطفل يبدا يكح راح تدو زيت الزيتون. يعني زيت الزيتون حاولوا انكم تدو حاجه اصليه، يعني الزيت الحره، وراح تدو 5 عيدان تاع قرنفل. راح نحتاجو فقط الى 5 عيدان تاع قرنفل. انا حطيتهم في كسرونه صغيره. حطوا هذيك 2 مغارف ولا 3 مغارف تاع زيت الزيتون وحطوا عليه القرنفل وديروه يدفى فوق النار. يعني ما خصناش نغلوه، خصنا ندفوه فقط.
يعني كما راكم تشوفوا 5 عيدان لا اكثر ولا اقل. حطوه فيها ودفوه وروحوا شدوا هذاك زيت الزيتون اللي دفيناه. دهنوا للطفل كاع الصدر تاعه والظهر تاعه، يعني كيلا من الصدر ومن الظهر وحاشاكم الرجلين. وراح نروحوا نجيبوا سربيتات صغار، يعني 2 سرابت صغار، يكون هذوك الكاريات صغار. دفوهم حتى هما سخنوهم، يعني سخنوهم مليح، وحطوهم وحده على صدر تاع الطفل ووحده على الظهر تاعه. يعني دو سربيته دفوها، حطوا لها وحده على الصدر تاعه وحده على الظهر تاعه، والرجلين تاعه ايضا لبسوا له تقاشير ودفوه مليح مليح وخلوه. شوفوا راح الكحه نهائيا في هذيك الدقيقه ماء الطفل تدهنوا له يعني ودفوه راح تتوقف نهائيا. قلت لكم انايا كنت جربتها لبنتي ولقيت معاها نتيجه، وهذه مفيده حتى للدراري اللي عندهم مشكل تاع الالتهاب الحلق او لي زونجين، يعني اللوز، التهاب اللوز. ديروها لهم يعني خاصه للرجلين. دفوا القرنفل في زيت الزيتون، دهنوا لهم رجليهم ولبسوهم تقاشر، وراح تشوفوا كيفاش الطفل يعني راح نهائيا ما يزيدش يكح هذيك الليله كامل. انا بنتي درتها لها الى لحد الان مازال ما كحتش. حاجه فقط للاشاره، لانه انا ثاني بنتي راهي مريضه. اذا شفتوا يعني الطفل تاعكم يعني حاشاكم الخماج يخرج له من النيفه، فتاكدوا باللي الصدر تاعه راه انفكتي، يعني راح تزيدوا تعالجوه ماشي ديروه غير الليله. ايضا ما تنساوش يعني دائما تنقوا لهم نيفهم بالسيروم صالي ولا بماء البحر، يعني لازم تنقوا لهم نيوفهم، ما لازمش تخلوا لهم نيوفهم مغلوقين. لانه ما راحش الطفل يتنفس يعني، وراح يزيد يستهلك ويزيد يمرض. وهذاك الخرج تاع النيوفام يعني اكرمكم الله، شوفوا اللون تاعه راح يتوقف على درجه التهاب الرئتين، يعني على درجه الالتهاب اللي راها عنده في صدره. اذا كان اللون تاعه يعني كيما الماء يعني وشفاف، فالدرجه تاعها راهي صغيره. اذا كان للون الاخضر او يعني الاصفر ولا الاخضر، فدرجه الالتهاب راها كبيره. وحاولوا انكم اذا كان الطفل يقدر يشرب لكم زيت الزيتون والقرنفل، مدوا له ملعقه زيت الزيتون والقرنفل يعني يشربها. ما تكثروش عليه لي زونتيبيوتيك. تعرفوا بلي لي زونتيبيوتيك راهم يزيدوا ينقصوا المناعه، يعني ورانا مقبلين على الموجه الرابعه. ان شاء الله رب العالمين يرفع علينا هذا البلاء يعني، ويحفظنا ويحفظ جميع اولادنا ويحفظ جميع اولاد المسلمين. فردوا بالكم عليهم، يعني كما قلت لكم شوفوا للدار يعني النيوفهم لازم تنقوا لهم نيوفهم. كل ما انت تدي الكيس صدر تاع الطفل هذاك يعني وراح يبدا يخرج، راح يخرج من نيفه، فنقوا له نيفه. يعني ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه يعني تلقاو عليها نتيجه، لاني والله العظيم انا جربتها يعني بنفسي وريحت عليها بنتي. ان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. حفظكم الله ورعاكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.